وصلنا للقمة ديال تافرنت. الثلوج راه يتصب. هانتوما تشوفوا. وي وي فوالا الثلوج الفوق. صاحبي واش تحقرني انا ولا خليني نصور الثلج هنا. اوه الثلوج تبارك الله. ها انتم تشوفوا راه هادي تحت الثلج، هادي تافرنت. عاد طالعين لفوق القمة. تافرنت هادي بعيدة كاين 50 كيلومتر لدبدو. شحال بعيدة عبد الحق تافرنت؟ شحال بعيدة على تاوurirt؟ كاين لدبدو 50 واحد 60 هكا 60 كيلو. جيب الشاشية صاحبي، جيب الشاشية صاحبي. غادي نطلعو الفوق دابا. واقيلا حنا اول وحدين اللي طالعين من تاوurirt لتافرنت. لا يا خويا المياه، شوف المياه تبارك الله، شوف تبارك الله. الشيب القسمة هو معنا. ثلجة الثلوج، هاد الثلوج. اي تبارك الله. الثلوج تبارك الله. وصلنا لتافرنت القمة. يا إلهي. يبي ايبا. تبارك الله. هانتوما تشوفوا. السلام عليكم. انا بخير، كنتي مزيان؟ الله يعاودك. مناظر تبارك الله. هانتوما تشوفوا. الجو جميل جدا. كتكوتة الصغيرة. بابا ندخلو تافرنت لهيه، ندخلو لهيه، ندخلو نشوفو السلنزوقي صاحبنا. ها هو عندك لا ريحة صاحبي، الشيطانة صاحبي. هذا منتجات تافرنت. راهي هذا المعلق. ديروا اللايف. لا السي محمد قول له راك. بصحة السي محمد الثلج. غدا ان شاء الله. هادي هانتوما تشوفوا
الله الله، لا جوجة جميل جدا. صدفة خير من ألف ميعاد. اوه الدنيا بيضة. واش قضية فيها البراد؟ والله لا تعرف شي ولا لا. انا من زهرية اخويا. كي يا ودي يا جيتو نتوما غير تفوجوا سبحان الله. ولكن البراد صدق ناضي. كي يا ودي هاك يا البراد هاك. واه ندور منها. عندك تسلق تما تسلق. داك الشيء اللي نشوف. هذه الراية المغربية. وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذه العين، هذه تافرنت هي العين. ها هي كما كتشوفوا هنا، ها هي العين. أصدقاء ديالي. أوه تبارك الله. شوفوا ندير غير هاد، نصور غير هاد اللقطة هادي. غندير لكم واحد التصويرة واعر. هادو واحد الكوار جاو هنايا، راهم هنا في والله لا النية سبحان الله. اوه قال لك ما كانش الثلج. اقول لهم حيت انت ما. هذا فيديو نحطوه في لاشين ديالي في يوتيوب. اوي تبارك الله. هذه هنا فين كان كيقري داك الاخر؟ هنا كان هذيك ما ساقيه، بقاو نطاو في تيمه. وي شكون؟ شتينا محمد ولا؟ انا تصوراتي. باقي قدام زغير. ها؟ سبحان الله. دبدو الا ما جهزتيش راه هي ما كيقول انت السبيليه كتعمل هذا الشيء. واه ردنا نصل العشاء. جمعة راه يطعام. الله مجموع. هنايا تكون مواسيس. كيما كتكون يا خويا. كيما كتشوفوا تبارك الله. ثلج. واه كيما كتشوفوا حنا الفوق دابا في القاعده في الجهه ديال الزوا كلشي بيضه، كلشي الحوايج بيضه. كيما كتشوفوا هنايا. الله السي القاسم. انا من عند زوقي. ها هو. شوف تبارك الله. احنا دابا في 1400 فوق على سطح الارض تحت ديال دبدو. شوف هذه طريق القاعده بيضاء. شوف تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوف الماء جمد.
الماء ها هو جمد، والله الا جمد هاد الجهة. البرد اوه نيشان. اي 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 مشينا وجينا، الناس راهي تجي. اوه تبارك الله، ضربنا ضربت انا مشيت القعده الفوق. ودبدو معروفه بالجو ديالها زوين ان شاء الله. وهاد الكاميونات هادو كما كتشوفوا هادو البيرلي، الفورد ربيعه والبيرلي كيطلعوا ها هادو الزوا. كما قلت لكم غادي ندير لكم واحد الحلقه ان شاء الله على مدينه دبدو، هي بتيفيل، مدينه صغيره ولكن الحمد لله فيها الجو زوين بزاف والماء ديالها مزيان. هذه تافرنت تابعه لدبدو، يعني ما بعيداش بزاف على دبدو. هانتوما تشوفوا واه شجر خصك تمشي لهيه، هنا الشجر خاوي، خصك نمشيو لهيه، نروح نمشيو لهيه. شو لا ديكور كي داير، شوف شوف شو لا ديكور كي داير. التصويره هنا صبروا. هذا الشجر اللي دغنا حيدا بجوج ديال ولا صافي نصوروا هنا، نصوروا با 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 تعرفتي ولا؟ والله العظيم الا واحد سمو بالك اخويا في دبدو قولوا لنا واحد الكلمه، قلنا شي كلمه على دبدو اخويا، والله العظيم كنحطوا هذا الاخر في يوتيوب. إفران جهة الشرق، إفران جهة الشرق، جهة الشرق خصها شويه العنايه، خصها العنايه. هانتوما تشوفوا المراكز تاع الايواء والماكله عاوتاني شويه بنادمي. ها شوف هذا كان، ها شو اللي يبان كان هادو ما اللي دار القاوريه. شوف اصاحبي كون كان زعما الصراحه والله الا كاين ما نصوروا، كاين هذا كان بيسين، لكن لا حياة لمن تنادي. شوفوا كما قال لكم الحق ديال إفران الشرق. شوف هاد اللي بينقالو كاملين كانوا يتكراو. ها واو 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 واو، شوف هنايا هادو كانوا كيتكراو، ياك عبد الحق هادو كانوا يتكراو، ياك هادو ما شحال كانوا يتكراو، ما عرفتش شحال كانوا يتكراو. ها واو واو، ها شوف أجواء. هذه نشوف قلت لي ما تبانش تبدا من هنا. لا ما تبانش. تافرنت هذه، تافرنت شحال بعيدة على دبدو من هاد المنطقة؟ تكون شي 11 كيلومتر، 12 كيلومتر. اي بنات اي صغير.
فين كنت تكلم الحل اللي يبرك لك ها انا فين كنت تكلم هنا هذاك اخوك الحق لا راني مريض فيك فيك غير تلفزيون غير والله ما تعرف تيري بالله والله ما تعرف هنايا حتى شوف اش هكاك نديروا لك واحد الصوره هذه تافرنت الثلوج 13 كيلومتر لا لا تقريبا هاك. واه انا جاي هكا دير بوز اخويا الفيديو باش نصوروا هذوك دير والو ما كانش هنا كتبان دبدو كاين الضباب ما كانش ما كتبانش شوف مرتفع هنا راه كاين 1400 لا صاحبي راك طيح من تما هنا كاين 1400 حتى الفوق شوفوا الدنيا بيضة واو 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 وباقي الثلج